بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بون بدينا في هاد بريزونتي روحي. انا اسمي محمد. Je suis un informaticien spécialisé dans les domaines système, support, administration, tout ce qui est informatique. Donc قلت bon كيما شفنا حنا في l'étranger دايرين بزاف دي فورماسيون tout ce qui est informatique, tout ce qui est certification. في مصر تاني عند خوتنا مصريين عند عند خوتنا المصريين، سوف في المغرب العربي، مروك، الجزائر، مروك، تونس، مكاش دي فورماسيون هكا دو سيرتيفيكاسيون ولا دي فورماسيون انفورماتيك اللي يخلو الانسان شغل يديفلوبي روحو في الدومين انفورماتيك. بون انا حبيت ندير اون بتيت انتروداكسيون. بون ان شاء الله نبداو دي فورماسيون دو سيرتيفيكاسيون ولا دابرونتيساج في الدومين انفورماتيك. قلت انا نبدا في لا سبيساليتي تاعي سيبور اي تي. بون كيما نشوفو كيما عندنا هنا نشوفو عندنا دي فورماسيون دو سيرتيفيكاسيون في مايكروسوفت. كاين ام سي اس ويندوز 7 اللي عنده ليكزامان 70 680 اللي نقدروا نشوفوهم. apparemment donc حبيت برك نوريكم في السيت اوفيسيال تاع مايكروسوفت. بون كيما في الدومين ام سي اس، كيما في لا سبيسياليزاسيون ام سي اس عندنا بزاف لي سيرتيفيكاسيون. عندنا في 2008 في 2012 في ادمينستراتور سيستم 2012 2008 اونسيان فيرسيون تاع السيرفر. عندنا في الاس كيو ال 2008 و 2012 وعندنا في الاوفيس. هنا سكي انتيريسون سكي نو كونسان في لا فورماسيون هادي كاين في السات وكاين في الويت. كيما بون عندنا اون سيرتيفيكاسيون ليكزامان تاعها 680 سي 70 680 كونفيغوراسيون انستالاسيون كونفيغوراسيون ويندوز 7. نقدروا نشوفوا لي ديتاي تاعها. كيما نقدروا نشوفوا هنايا. بون بريفمون عندنا انستالاسيون ميز ان نيفو ايميغراسيون فار ويندوز 7، تما تقدر تكون في فيستا ولا دير لها ميغراسيون ولا في الاكس بي. ديبلويمون تما انستالاسيون تاع ويندوز 7. عندنا كونفيغوراسيون دو ماتيريال دي زابليكاسيون، كونفيغوراسيون دو لا كونيكتيفيتي ريزو، configuration de l'accès aux ressources. هادو كامل par pourcentage. تما ليكزامان اللي ديرو تجوزو ابري تولي عندك اون سيرتيفيكاسيون ريكوني من عند مايكروسوفت اللي تقدر تخدم بها. بون كيما هنا نشوفو ليكزامان هذا اللي بارطاجي par pourcentage par rapport à les questions. عندنا با 14% في الانستالاسيون كيما قلنا، و في لي زوطر بارتي عندنا في ديبلويمون، كونفيغوراسيون، كونيكتيفيتي ريزو، اكسي ريسورس، كونفيغوراسيون دو لانفورماتيك موبيل، تو سكي بي دي او كلش نبغى نشوفهم ان شاء الله. عندنا سيرفيونس اي مانتونس سيستم اكزيكوت ويندوز 7. عندنا لا سوفغارد و لا ريستوراسيون. هادي سكي كونسيرن اكزامان 70 680. Bon, on a juste vu ce qui est في 7 في Windows 7. حنا ce qui nous concerne ce qu'on va aborder في هذا السوجي c'est Windows 8. Bon كما قلنا في
pardon في السات عندنا 70 680 وعندنا un deuxième examen 685. هادو les deux examens pour avoir la certification MCSA Windows 7. وعندنا في الويت لا فيرسيون افون داني تاع الويندوز اللي هي الويت، عندها دوز اكزامان 687 688. كيما نقدروا نشوفوا كالكو ديتاي بريفمون على ليكزامان تاعو. Bon, ce qui concerne les détails d'examen, on a presque les mêmes lignes à Windows 7, juste quelques modifications par rapport les niveaux par rapport au 7 et 8. Mais ce qui concerne les lignes ou l'application, ça va être différent de Windows 7 par rapport à l'amélioration de Windows 8. Mais les lignes d'aborder les sujets, les questions ما يكونوش مبدلين، ما يكونوش فريمون مبدلين. كيما نقدروا نشوفوا هنا بريباراسيون، كيما نقدروا نشوفوا انستالاسيون ولا ميزان نيفو. عندك انستالاسيون طونك ويندوز تو جو غادي نبغي نشوفوها ان شاء الله. عندك لا ميغراسيون ابارتير دون فيرسيون بريسيدونت كيما قلنا قبيله، تقدر تكون عندك ويندوز 7 ولا ويندوز اكس بي و ديرلو ابجريد للويندوز 8. وعندنا ils ont déjà expliqué ça. عندنا la virtualisation des disques، هذه نشوفوها ايطاب باغ ايطاب ان شاء الله، ونهضروا على شاك بوان. عندنا تاني عندنا d'autres domaines, d'autres certificats. Bon, c'est pas d'autres domaines, c'est la même spécialité, support desk, support IT, support desk IT ou la help desk ou la technicien en informatique support. Tout ce qui عندنا une autre certification مع une autre maison واسمها كومتيا معروفة تاني. كيما عندنا في السيبور اي تي عندنا ا بلس. نسيت باش نكتب لو نيميرو ديكزامان، مي نقدروا نشوفوا في السيت اوفيسيال تاعهم. او سيت اوفيسيال. le numéro d'examen, le code, pardon, كان déjà les versions précédentes كان في 701 220 701 دوكا داو له amélioration par rapport البروغرام تاعهم، ردوه 220 801. عندنا دوز اكزامان، عندنا اكزامان الاولاني جوزو اللي يكون في 220 801 وعندنا دوزيام اكزامان 220 802. هادو كي تجوز لي دوز اكزامان vous obtenez une certification CompTIA A+ في الدومين تاع tout ce qui est maintenance, support desk IT, support desk IT. Bon, CompTIA عندها d'autres spécialités في Linux, في network, في stockage de données, tout ce qui est mobilité, cloud, sécurité, serveur, comme نهضروا عليهم ان شاء الله كي نلحقوا لي سبيساليتي تاع لي دومين. دونك بريفمون كيما نقدروا نشوفوا شكون لي بيرسون كونسيرني في هاد لا فورماسيون، ولا لي بيرسون اللي يديروا هاد لا فورماسيون واش يقدروا يوليو، ولا واش تولي عندهم كوم اوبورتونيتي دافوار ان جوب ولا خدمه بهذا الدبلوم، واش راح يخدم، ولا بهذا لا سيرتيفيكاسيون واش راح يقدر يخدم، واش راح يقدر يخدم بهذا الدبلوم. بون يقدر يولي ان سيبور اي تي ولا هيلب ديسك، سا ديبون كاين اللي يقول لك سيبور اي تي ولا هيلب ديسك، مي سي لا ميم سينيفيكاسيون. يقدر يولي ان تكنيسيان اي تي
ان تكنيسيان انتربرايز اي تي. هادو لي زابيلاسيون باس كيف مي كاين من داك كلكو ديفيرونس في لي رول دو بلوتو في لي طاش. يقول لك تما في لي زوف دومبلوا ما يكتبلكش ça se peut يكتب لك سيبور، ça se peut يكتب لك تكنيسيان، مي كاين كالكو طاش اللي يتبدلو. سي بور سا لي زابيلاسيون تاع لي تيتر دو طرافاي يتبدلو. عندك تقدر تكون بي سي تكنيسيان، فايل اي تي تكنيسيان، تما نهضرو في دومين ابيلاسيون انجليش. بون على بالي تكنيسيان كتبتها اون فرونسي، مي فايل فيلد بلوتو سي انجلي. عندك تقدر تكون سينيور سيبور اي تي، تقدر تكون هيلب ديسك اي تي. بون اون ا دي سي ديجا لا ميم سينيفيكاسيون سيبور و هيلب ديسك. تقدر تكون جونيور سيبور اي تي، تقدر تكون اي تي اناليست، تقدر تكون تيم ليدر سيبور اي تي. دونك فوالا جوست افون دو تيرميني هاد لانتروداكسيون، ان شاء الله نبداو لا بروميير فورماسيون كي فا اتر في الام سي اس ويندوز 2008.1. نبداو لا فورماسيون ان شاء الله في الكود 70687 sur Windows 8.1. دونك فوالا انا شغل حبيت شغل نبارطاجي لي كونيسونس تاعي en tant qu'informaticien un peu expérimenté. Bon, on va pas dire que expérimenté, vraiment expérimenté, mais alhamdoulilah par rapport les compétences اللي عندي و النيفو اللي لحق ليه صافي الحمدلله. دونك فوالا حبيت ندير دي فورماسيون دو سيرتيفيكاسيون. شفت بلي في الجزائر ما كاش لي سيرتيفيكاسيون، ما كاش لي فورماسيون فريمون سوليد في الدومين هدايا. كاين دي زيكول اللي يديرو هكذا دي فورماسيون، مي ماشي حتى لتما شغل يديرلك دي سيمينار دو 5 جور ولا ما تفهمش فريمون شغل، ما يعطيك لا باز باسكو يعطيك 20% ولا 30% من لي كونيسونس تاع هذيك لا سيرتيفيكاسيون ولا هذيك لا فورماسيون. تما ما حش تعلم مام ولا عطاك دي زاستيوس باش تجوز ليكزامان وتربح، شغل تكون عندك ان سيرتيفيكاسيون ولا ان ديبلوم فريمون فارق شغل زياده في لي زونطريتيان ولا في لي زوف دومبلوا شغل لي سقسوك سا سبو ما تقدرش تريبوندي على لي كاسيون باسكو ما يكونش عندك لو نيفو كي دافوار pour pouvoir répondre aux questions هادوك. دونك فوالا هضرنا شويه بزاف. ان شاء الله نتلاقاو في ديبي دو لا فورماسيون اللي قلنا ويندوز 8.1 كي ساسخي في الام سي اس سيرتيفيكاسيون تاع ام سي اس. هذه هي، ونتلاقاو ان شاء الله بروشينمون ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله.